حياكم متابعينا الكرام بعد هذا الفاصل. أصبح الذكاء الاصطناعي مصطلحا شاملا للتطبيقات التي تؤدي مهام معقدة كانت تتطلب في الماضي إدخالات بشرية، وغالبا ما تستخدم هذه المصطلحات بالتبادل مع مجالاته الفرعية، والتي تشمل أنواع مختلفة من التعلم، ومن ثم إنشاء أنظمة تحسن من أدائها استنادا إلى البيانات التي تستهلكها. ومن المهم أن نلاحظ أنه على الرغم من أن كل سبل التعلم الآلي ما هي إلا الذكاء الاصطناعي، إلا أنه ليس كل ذكاء اصطناعي يعد تعلما آليا. الذكاء الاصطناعي موضوع حوارنا هذا الصباح مع ضيفنا الدكتور حسن مصطفى أستاذ الإعلام الجديد. حياك الله دكتور، نورتنا. أسعد الله أوقاتك بكل أوقاتك يا الخير ريت. وأوقات كل متابعيكم أينما كانوا. الله يطعمك، نورتنا طبعا. الله يحفظهم عليك وزارتنا يا رب. بركة، الله تسلم يسلمك. يا غالي. طبعا دائما نسمع الذكاء الاصطناعي الذكاء الاصطناعي، لكن ما عرفنا مفهوم هذا الذكاء الاصطناعي، أهميته، نتكلم عنها أكثر. نعم. الذكاء الاصطناعي في حقيقته هي محاولة محاكاة للعقل البشري. هذا تعريفه بكل بساطة من غير الدخول في تعقيدات فنية أو مصطلحات تقنية نعم. يصعب إدراكها عند نعم. كثير من الناس. بس في ناس طماعين بزيادة بيقول لك شو هو يعني محاكاة. المحاكاة. نعم. بادئ ذي بدء خلينا نحرر مصطلح اصطناعي. زين. دائما ما أشير لهذه المسألة. نعم. كلمة اصطناعي دائما تكون محاكاة لما هو موجود أصلا. لذلك نقول قمر اصطناعي ولا نقول قمر صناعي. يعني كثير من الناس تخطئ في شو هذا الفرق بين المصطلح. اصطناعي وصناعي؟ الفرق بينهما كالتالي: الاصطناعي يعني محاكاة شيء موجود أصلا، مثل الزهور الاصطناعية، الزهور أصلا موجودة. القمر الاصطناعي، القمر أصلا موجود. أما الصناعي هو المصنع. نقول سيارة مصنعة لأن السيارة لم تكن موجودة في شكل طبيعي من قبل. فإذا الاصطناعي هو محاولة محاكاة لما هو موجود طبيعيا أنا في الأساس. أعوذ بالله من كلمتنا، نعم. بحاول أبسطها بالطريقة اللي أنت تبغي توصلها نعم. للمشاهدين الكرام. نعم. بمعنى أن هناك وردة، ولكن أنا اصطنعت وردة ولكن مشابهة لها. استنسختها ولم أوجد. نعم. وردة. القمر قمر طبيعي عدم موجود، ولكن أنا عملت قمر اصطناعي مشابه لهذا القمر الطبيعي الموجود. نعم. لكن في ما هذه في شيء الحال اسمه سيارة أسميها طبيعية ونعمل سيارة. نعم. ولذلك نسميها سيارة صناعية أو نعم. مصنعة، لأن السيارة ليست هنالك سيارة طبيعية موجودة. نعم. فأنشأت مشابهة أو بديل لها. جميل. فإذا كلمة اصطناعي هي محاولة لمحاكاة العقل البشري الذي هو موجود بالأصل. نعم. ولذلك جاءت تسمية الذكاء الاصطناعي. والمحاولة فيما يخص ردود الأفعال والتفاعل، يعني الآلة التي تستخدم تطبيقات الذكاء الاصطناعي تحاول أن تشابه تصرفات الإنسان أو العقل البشري فيما يخص التفاعل مع الآخرين وفقا لبرمجيات معينة. نعم. لأنه الذكاء الاصطناعي عبارة عن خوارزميات مزودة ببيانات يقوم نعم. بعملية التحليل وتعليمات وتعليمات نعم. بناء على هذه التطبيقات. نعم. فبالتالي يصل إلى النتيجة التفاعلية المطلوبة. ولذلك نقول مثلا سيارة ذاتية القيادة. نعم. هذه تستخدم تقنيات الذكاء الاصطناعي. لماذا؟ لأنه حدد لها مسار معين، علامات مرورية معينة، سرعات محددة، إلى أبعاد محددة إلى آخره. والذكاء الاصطناعي حقيقة هو موجود في حياتنا اليومية بشكل أو بآخر. يعني مثلا الطائرة على سبيل المثال. نعم. الطيار في كثير جدا من الرحلات يستخدم ما يعرف بالطيار الآلي، اللي هو الأوتو بايلوت بيسموه. نعم. يقوم بمهام الطيار العادي. لدينا مثلا الكمبيوتر الكشف لأعطال السيارات يستخدم تقنية الذكاء الاصطناعي. نعم. يقرأ المشاكل الموجودة في السيارة. نعم. التطبيقات التي نستخدمها بشكل يومي. نعم. سواء كان تطبيقات التواصل الاجتماعي أو غيرها، يعني هذه التطبيقات تستخدم تقنيات الذكاء الاصطناعي. عمليات البحث التي نقوم بها يوميا على محركات البحث المختلفة. نعم. هذه أيضا تستخدم تقنيات الذكاء الاصطناعي. نبحث عن أماكن معينة بالضبط، البحث عن أماكن معينة. نعم. الخارطة التي تقودك إلى هذا المكان
وليس ذلك فحسب، بل أيضا قياس كمية الوقود ووجود محطات الوقود على الطريق، المستشفيات، الطرق المزدحمة، الطرق المغلقة، هذه كلها تستخدم تقنيات الذكاء الاصطناعي. إذن في حقيقة الأمر نحن في حياتنا اليومية نمارس هذه التطبيقات، ولكن لأن المصطلح ارتبط ببعض الأمور الفنية والتقنية المعقدة، نعم. ولذلك يظن بعض الناس أن تقنيات الذكاء الاصطناعي ليست موجودة أو ستكون في المستقبل القريب أو البعيد بحسب يعني رؤية كل واحد من هؤلاء الناس. لكن في حقيقة الأمر نحن نستخدم الذكاء الاصطناعي في حياتنا اليومية. برأيك دكتور، ما شاء الله يعني مثل ما تفضلت أنها تحل كثير من الأمور المعقدة، تبسط الكثير من الأمور اللي نحن يمكن تستصعب علينا، تقوم بمهام يمكن نحن نعجز أن نقوم بها في الصناعة وفي غيره كثير. يعني حتى صناعة السيارات هناك آلات خاصة أن تصنع السيارة، كنا قبل كانت صناعة يدوية وغيره. صحيح. بالملابس، الأحذية، وأنت بكرامة وايد أشياء كثيرة دخلت فيها الصناعة الاصطناعية نحن بنقول. هل يوم من الأيام تظن أن ستكون كل الأشياء اللي حولنا عبارة عن الذكاء الاصطناعي، ويمكن البشر ما تكون لهم هذه الوظائف؟ لأن اليوم شفنا كثير من الوظائف بإمكان الذكاء الاصطناعي أنه يقوم بها، خص أن صار الأمر شيء مادي أو ربح خاص، وأنت عارف هذه الفكرة. نعم. اليوم بدل ما أنا أحط لي شخص يكلفني مبلغ معين، أنا يمكن أحط لي هذه الفكرة في الذكاء الاصطناعي وتوفر علي مجهود وتوفر علي حضور وغياب، ويمكن مريض هذا الشخص، يمكن اليوم هذا مزاجه غير يسمح له، يمكن اليوم يتهاون في بعض الأوقات العمل، ولكن هذه الآلة خلاص على مدار 24 ساعة. نعم. فهذا يخلينا شوي نفكر. أحسنت. ونخاف. نعم. وأيضا نثق. نعم. نعم. أحسنت. تقنيات الذكاء الاصطناعي نعم. من المفترض أنها لم تأتي إلا لخدمة الإنسان وليس لإحلاله وإبداله. يعني كثير من الناس لربما تخشى أو تخاف أن وجود الكمبيوتر والذكاء الاصطناعي سيؤدي إلى إلغاء الوظيفة التي أعمل بها أو المهنة التي أعمل بها، ولكن الحقيقة أن التقارير الدولية تفيد بأن هنالك ما يقارب حوالي 50% من الوظائف ينبغي أن يتم إلغاؤها، وقدرت هذه الوظائف بعدد 75 مليون وظيفة. في المقابل 75 مليون وظيفة. في المقابل نعم. الذكاء الاصطناعي سيوفر حوالي 130 مليون وظيفة جديدة. نعم. بمعنى الضعف. إذن لا نقول أن هنالك خوف على الوظائف، لكن نقول يجب أن تطور هذه الوظائف. نعم. وهذا وهذا التطور هو نتاج طبيعي للتطور الحادث المتسارع في التكنولوجيا. صحيح. يعني دائما ما نقول في الماضي كانت هنالك أشرطة الكاسيت، وكان هنالك من يستنسخ أشرطة الكاسيت، هذه كانت وظيفة. الحين من الذي يستنسخ أشرطة الكاسيت؟ لأنه أصلا أشرطة الكاسيت لم تعد موجودة. أيضا تحميض الأفلام. نعم. التي كانت في السابق وتنتظر يومين، تنتظر يومين وثلاث. نعم. نعم. أيضا هذه الوظيفة لم تعد موجودة. نعم. فإذا هو تطور طبيعي للأشياء، وهذا التطور يفرض على الناس أشياء معينة يمكن أن أتحدث عنها في حلقة منفصلة. لكن نعم. ما أود أن أوصله للناس أن الذكاء الاصطناعي لم يوجد إلا لخدمة الناس. ولنضرب مثال بسيط على ذلك. في مهنة الإعلام هنالك ما يعرف بالمراسل الصحفي أو المراسل الحربي، خاصة في مناطق الكوارث والأزمات وإلى آخره. هذا الشخص يقوم يعني يخاطر بحياته حتى ينقل لنا ما يحدث في هذه المناطق من خبر ومن ليس بالضرورة في الحروب، يمكن أيضا في الأوبئة. يعني مثلا مكان مغلق لأن به أوبئة متفشية ومعدية، هذه مجازفة إذا أرسلنا شخصا بذاته إلى هذه المناطق. نعم. ولكن إذا استخدمنا تطبيقات الذكاء الاصطناعي، أرسلنا طائرة درون مثلا على سبيل المثال، أو أرسلنا روبوت يقوم بهذه المهمة، هنا حافظنا حفاظ على حياة هذا المراسل البشر. نعم. بذات القدر.
هنالك المصور الذي يصور مثلا من الطائرة، قد لا نحتاج إليه لأن هنالك طائرة درون يمكن أن نستخدمها في هذا الأمر. في المقابل، من الذي يصنع طائرة الدرون نفسها؟ البشر نفسه. من الذي يصينها في حال أنها احتاجت إلى صيانة؟ نعم. إذا نحتاج إلى فن صيانة، نحتاج إلى فن متابعة، نحتاج إلى من يشغلها، أوبريتر، الشخص الذي يقوم بتشغيل هذه الطائرة. إذا قد تختفي وظيفة، ولكن في المقابل ستوجد وظائف أخرى تخدم هذا الإنسان الذي لديه استعداد لأن يطور من نفسه وقدراته ويكتسب مهارات وإلى آخر هذه الأمور. المثال الذي ذكرته صحيح فيما يخص مثلا السيارات، مصانع السيارات. في السابق كانت العمالة اليدوية هي الغالبة، الآن الروبوت هي التي حلت محل الإنسان، لكن بذات القدر من الذي يتابع هذه الروبوتات؟ من الذي يصين هذه الروبوتات؟ من الذي يصمم هذه الروبوتات؟ من الذي يصنع هذه الروبوتات؟ إذن ستوجد وظائف أخرى، يعني فن صيانة روبوت، فن تشغيل روبوت، مهندس تصميم روبوت، إلى آخر هذه الأمور. فإذن لا ينبغي أن ينظر إلى الأمر أنه منافسة ما بين الآلة والإنسان، يعني هذه الآلة لم توجد إلا لخدمة الإنسان، ولذلك لا خوف على ما يعرف بالوظائف. لا خوف طول ما أنت تحاول أنك تطور من ذاتك وتطور من نفسك وتكتسب المهارات اللازمة التي تواكب بها هذه التطورات التكنولوجية الماثلة والحادثة، وهو ما نلمحه في جيل المستقبل. نعم. يعني الآن الصغار يتعاملون مع هذه الأجهزة والتطبيقات والألعاب وغيرها بأفضل مما نتعامل نحن به. نعم. إذن نحن أمام جيل قادم يعي ويدرك هذا المستقبل. ليس ذلك فحسب، بل أن الذكاء الاصطناعي حتى فيما يخص التشخيص الطبي. نعم صحيح. فيما يخص أزمة كورونا، استخدمت كثير من طائرات الدرون للتعرف على الذين لا يضعون مثلا أو لا يتقيدون بالإجراءات الاحترازية أو غيرها، فيما يخص توصيل الأدوية إليهم إلى آخر هذه الأمور. إذن وجد ليخدمنا وليس لينافسنا فيما نعمل من وظائف. جميل. طبعا ولله الحمد دولة الإمارات من الدول المتقدمة في جميع المجالات، نحن نقول ولله الحمد. هناك أكيد استراتيجية خاصة لدولة الإمارات العربية المتحدة في مجال الذكاء الاصطناعي، لو نتكلم عنها أكثر. نعم. دولة الإمارات العربية المتحدة دائما ما نقول أنها سباقة في مجال المبادرات وفي التطلع دائما نحو المستقبل. نعم. والدليل على ذلك إنشاء وزارة خاصة بالذكاء الاصطناعي. جميل. يعني هذا المنصب البعض ما يعرف هذه هو الأول على مستوى العالم. ليس هنالك على مستوى العالم من وزارة خاصة بالذكاء الاصطناعي، ولكن موجودة بحمد الله في دولة الإمارات العربية المتحدة، ووضعت استراتيجية لذلك، منها الاستراتيجية المئوية للدولة. وليس ذلك فحسب، يعني نتحدث عن استراتيجية قريبة 2031 ونتحدث عن استراتيجية 2071. فإذا هنالك دائما تطلع للمستقبل. إنشاء وزارة في حد ذاته تعنى فقط بمشاريع الذكاء الاصطناعي وتطبيقات، هذا يضع دولة الإمارات العربية المتحدة في مقدمة الدول. وهذه الاستراتيجية تعتمد على عدة محاور. من ضمن هذه المحاور، ولعل من أهمها ونقولها دائما، القيادة والحوكمة. وهذه أعتقد نظرة ذكية جدا من حكومة الإمارات أن تضع هذا المحور كأحد المحاور الرئيسية لهذه الاستراتيجية، لأن هذا يعتبر عمود في تطور الدول. بالضبط. لأنه دائما مسألة الحوكمة هي وضع القوانين والسياسات التي تضبط استخدامات الذكاء الاصطناعي، حتى لا يكون هنالك تجاوز في النهاية آلة. يعني الآلة لربما نعم تعرف 1 زائد 1 يساوي 2 فقط، ليس هنالك يعني مشاعر، ليس هنالك رؤى أخرى أو معايير أخرى يمكن أن تبني عليها. استثناءات ما عندها. نعم. ولذلك قد يخشى أن بعض النفوس لربما فيما يخص البرمجيات الخاصة بهذه التطبيقات الذكية لربما يكون هنالك تجاوز. فإذا لا بد من وضع سياسات
حينما نصمم هذه التطبيقات الذكية يجب أن نلتزم بواحد اثنين ثلاث، اللي هي فيما يخص الأخلاقيات بشكل أساسي، فيما يخص حفظ القوانين بشكل رئيسي. نعم. ودائما ما أضرب هذا المثال. الآن نتحدث عن السيارات ذاتية القيادة. إن وقع حادث لا قدر الله، مع أنه نسبة وقوع الحوادث ضئيلة جدا، من الغلطان، لأنه هذه واحدة من الأشياء التي دعت نعم. إلى التفكير في القيادة الذاتية للسيارات، أنها تقلل الحوادث بنسبة تكاد تصل إلى 90%، بينما الحوادث البشرية تتجاوز 65%. نعم. يعني التقليل يعني. فمثال بسيط، إن حدث حادث لا قدر الله، المسؤولية تقع على من؟ الشركة المصنعة أم صاحب السيارة فهنا نحتاج إلى وضع تشريعات وقوانين تضبط هذه الممارسة للذكاء الاصطناعي، وعلى ذلك قس. نعم. فإذا القيادة والحوكمة كانت واحدة من المحاور الرئيسية لهذه الاستراتيجية. أيضا تنمية قدرات القيادات الحكومية، لأنك إذا لم تكن مؤمنا بالشيء إذا لن تقوم بتطبيقه. صحيح. فحينما أطور وأنمي القدرات الخاصة بهذه القيادات الحكومية بلا شك أنك ستقوم بعملية التطبيق. والدليل على ذلك أن معالي وزير الذكاء الاصطناعي هو واحد من الشباب، يعني أتحدث من ناحية سن، وبالتالي مؤهل ورأت فيه القيادة أنه جدير بهذا المنصب وهو ما يعمل عليه. فإذا تنمية قدرات القيادات الحكومية أيضا إحدى المحاور الرئيسية لهذه الاستراتيجية، إلى جانب تفعيل المبادرات والبرامج خاصة من القطاع الخاص، لأن دائما مثل هذه المشاريع الضخمة تحتاج إلى تضافر الجهود الحكومية إلى جانب القطاع الخاص. نعم. ويمكن أن نستغرب أيضا قليلا، وليس هذا بمستغرب في أصله، لأن دولة الإمارات جرت العادة دائما أن تدهشنا باهتمامها برأس المال البشري. نعم. هذه مسألة مهمة جدا، يعني تبادر إلى هذه المبادرات ليس كما هو الحال في بعض الدول الغربية القطاع الخاص هو الذي يقود مثل هذه المبادرات من يعني دعنا نقول لأسباب لربما تكون ربحية. نعم. نعم. ولكن الدولة لا تنظر إلى الجانب الربحي في الموضوع، ولكن تنظر إلى الجانب الإنساني أكثر في الموضوع، بمعنى أن التطبيقات يجب أن تخدم هذا الإنسان. نعم. أيضا من محاور هذه الاستراتيجية أن تكون معاملات الخط الأول في كل الدوائر الحكومية بنسبة 100% تتم من خلال تطبيقات الذكاء الاصطناعي. وهذا ما نلحظه الآن في ما حدث في كورونا، يعني من إجراءات احترازية وتباعد أصبحت تقريبا كل أو معظم المعاملات تتم أونلاين، خاصة الأشياء التي تتطلب يعني لا تتطلب الوجود الفيزيائي في المكان الذي نريد أن نجري فيه هذه المعاملة. فأصبحت كلها من خلال تطبيقات ذكية ومبسطة وسهلة في طريقة استخدامها إلى آخره. نعم. طبعا للأسف داهمنا الوقت، يعني موضوع شيق وجميل، ومثل ما تفضلت في التحديات والمواقف تبين أفعال الدول المتقدمة والدول اللي دائما عندها نظرة مستقبلية. جائحة كورونا يعني كانت أكبر مثال وأكبر عقبة نحن تخطيناها بكل سهولة، كان في مجال التعليم، كان في مجال الصحة، كان في مجال أيضا الدوائر الحكومية. كلنا ولله الحمد تكيفنا مع الذكاء الاصطناعي ووجهناه أفضل توجيه ولله الحمد. طبعا كل الشكر لك الدكتور حسن مصطفى أستاذ الإعلام الجديد، مشكور ما قصرت لنا لقاء. شكرا جزيلا. إن شاء الله. تسلم. مشاهدي الكرام، وصلنا معاكم إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. أتمنى أن تكون فقراتنا قد نالت على إعجابكم. دمتم بخير وفي أمان الله.